بسم الله الرحمن الرحيم. أولا نشكر صحيفة نجران نيوز الإلكترونية على تغطيتها لهذه الفعالية، والتي تأتي من ضمن فعاليات مركز التنمية الاجتماعية التوعوية والمنفذة في الخرعاء. كانت هذه الفعالية آخر الفعاليات الموجودة لهذا العام 1433، ولكن أجلت إلى هذا اليوم الموافق 15 محرم نتيجة بعض الترتيبات ومشاركة المحاضرين من خارج المنطقة ومنهم الدكتور عبد الله الفوزان. طبعا هذه الفعالية سبقها عدد من الفعاليات في المنطقة، فعاليات اللي هي ملتقى الأهالي بنجران، ملتقى الأهالي بتصلال، ملتقى شباب الصفاح، ملتقى أهالي نعوان. طبعا هذه الفعاليات كانت في الصيف، وكان الحضور الجماهيري كبير جدا، مما شجعنا إن شاء الله نعيد هذه الفعاليات في السنوات القادمة. طبعا نحن الآن بصدد إعداد خطة سنوية، الخطة هذه إن شاء الله تشتمل على جميع البرامج التوعوية رجالية ونسائية، وبالذات فئة الشباب، فهم في أمس الحاجة للبرامج التوعوية في جميع محافظة نجران. طبعا لجان التنمية في ندمة، ولجان التنمية لجنة التنمية في ثار تلعب نفس الدور الذي يقوم به مركز التنمية، فاللجان تعد كفروع بل كمراكز تنمية، لها رجال مسؤولين عنها، لها رؤساء، رئيس لجنة ونائب رئيس وأمين صندوق وأعضاء، وكلهم حريصون كل الحرص على خدمة مجتمعهم في منطقة خدمات تلك اللجان. وفي الختام برضه أعيد وأكرر شكري لنجران نيوز الإلكترونية على تغطيتها ومشاركة لنا في فعالياتنا، ونتمنى أن تكون المشاركة بشكل أوسع، ويكون هناك تنسيق فيما بيننا عن طريق مدير العلاقات العامة في المركز الذي سيتم تكليفه قريبا بهذه المهمة نتيجة لتوسع الخدمات وكثرتها في المنطقة وتفاعل الأهالي مع ما يقدمه المركز من خدمات. ونتمنى لكم التوفيق وشكرا.